Tell me. والله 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 لن نقوم بأي ضرر لن نقوم بأي ضرر لن نقوم بأي ضرر للمياه في مصر للمياه في مصر مصر زي ما انت شفته كده كان بيكلمني دايما يقول لي والله والله لن تجد ضرر مننا فانا حبيت ان انت تسمعوها منه وانا بشكره عليها وانت سترى من المصريين برضو والله والله لن نضر بكم ابدا ان شاء الله شكرا فخامه الرئيس